برا جاتنا بهاد البراءة والابتسامة. واش دارت كي جبدت لها كل كبيرة وصغيرة على حياتها. نبداو حبيبي. Allez-y, si si. نعم. خويا. نعم. وليدك بربي يبرى ان شاء الله. نعم. انا نشوف هكذا ان شاء الله ربي يبرى. دقيقة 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 ابراهيم، والو ما فهمتش ما فهمتش ما فهمتش. ما تزيدش تخاف على وليدك، تروح تلقاه ان شاء الله معافي. ان شاء الله على ربي. نبداو، ربي يجازيك. ان شاء الله وليدي يبرى. تعيش الماكلة، راني نشوف في عرس تضرك. درني. تضرك الماكلة تاع العرس، ما تضر ما تكتريش. يا نبداو. ماما. نبداو. كون غير صدقتي له بالطلاب. ما كانش عندي الصرف. مليحة الصداقة. والله ما كان عندي الصرف، غادني en plus هاد الطلاب. طريقك هذيك الصداقة، طريقك هي اللي تفتح لك طريقك. على بالي تاع برا. اه OK. مليح كي ديري الخير، مليح ربي ينجحك ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. هذه بنت اصل. نعم. وتنجح ان شاء الله، تنجحي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ما تخافيش، نهضر معاك بامان، نهضر معاك بامان، شغل يماك امينه. يا ماما. نعم، بلا ما نهضر على باباك سي جمال، ربي يحفظه ان شاء الله ويخليه لك. نقول ما نقولوش ان شاء الله. الله العظيم واش كاين هذا؟ نبداو. التحدي تاع عبد القادر ابو علام، هو عبد القادر ماشي عبد القادر ابو علام، كتما فيها بشرى. هو عبد القادر اللي عنده الاعلام، يقولوا له عبد القادر ابو يا أبو الاعلام. الأعلام. انا ابو الاعلام voilà. ما نعرفوش عبد القادر شكون. غنية غنية برك. خويا كاين الماء، الماء. نعم. الماء اللي عندكم. روح تشرب، روح تشرب، ماشي مشكل. اسمح لي تقلقت. روح تشرب، روح. سمحوا لي. معليش معليش، تغني هي تجوز، روح تشرب ما فيش مشكل خويا مراد. نبي سهل الحمد لك. انت normal. هاك اش قال لي؟ Non ما كنتش نسمع في الغنية. قال لي تنجحي ان شاء الله. C'est-à-dire؟ زعما في حياتي ننجح. قال لي نهضر معك بامان كيما يماك امينه وكيما امينه؟ شكون امينه؟ ماما. اسمها يماك امينه؟ اه قال لي إيه؟ كيما باباك جمال وبابا اسمه جمال. C'est pas vrai. اقسم بالله. بصح انا شوية طوني كيجبر لي وليدي باللي لا لا. راح كي جبد لك وليدك وانا كي قال لي هكاك عم بالي هما قالوا له خلعهم. لا ما ولا على بالهمش les collègues، non، parce que ما قلت لهمش على الطفل بعد المخ. نعم. الطفل ما على بالهمش. تعرفين انت la personne؟ Jamais شفتو. انا شفتو خطره mais Non انا jamais شفتو، ما نعرف. اه عم بالي هو يتمسخر. الطلاب وين شافوا؟ ها المشكل ولا الطلاب وين شافوا؟ Je sais pas. ما خصنا نقولوا وين تسكن، بالك يسكن في معكم في اي والله بالك يعرف باباك ولا وين يسكن. يعرف بابا ما يعرفش يما. اسمحوا لي. خذ راحتك خويا. J'ai pas interrompu. ماشي مشكل. ال portable ديالك وراه بشرى. او هنا vibreur نجبد normal. إيه، خدامك خير، on sait jamais، parce que كي يكون هنا في pas parasite، يعني كي نكونوا نسجلوا خير من يكون في ال sac. Bon الى نولوا السي مراد خان اللي حاضر معنا. مراد ربما انا على كل حال على بالي مراد يعني هو يحب الخشبة المسرح، هو من عشاق المسرح وابدع في المسرح، يعني كيف حتى مراد لقى روحه في المسرح. نهضر. إيه، تفضل. السلام عليكم. على كل حال نهار بديت في المسرح كنت صغير بزاف. في 1976 بديت في مسرح الهاوي و استغفر الله، اسمحوا لي. لا لا تعبان ما فيش، خذ راحتك مراد. ملي وليت من افريقيا عندي دوك قريب حسب المعلومات قالوا لنا كنت في افريقيا الجنوبية على كل حال. ملي وليت من افريقيا يعني plus exactement في الكونغو، كنت في الكونغو. الله يبارك. faire يعني يبارك فيك، ربي يحفظك. رحت درت une expérience تما. وملي رجعت يعني ما كاش les contacts مع المخرجين وكذا و les metteurs en scène يعني. تعبت وقت مراد. شوية لاباس. ما تقلقش روحك مراد. استغفر الله، تعبت شويه، سمحوا لي. ما فيش مشكل. شحال عندك ملي جيت؟ عندي تقريبا 8 mois، 8 شهور. معليش نشرب بنزين؟ لا، خذ راحتك. ربي يجازيك. وين؟ خرج. على بالكم. انا شايفكم. établissement psychiatrique de دريس حسين. اسمع، تاع دريس حسين la carte. قل ولا. psy مراد خان محمد مش. حطوا ما ديرولوش بعدين. دريس حسين. ماما. ça va pas بشرى. قل ولا. هاك هاك خبي خلاص. شكون مخدوم هنا؟ خبي تعيش. تعرفيه؟ ما شوفي شوفي تدخل انت ثاني كتب لي فينا ولا حبيبتي يعرف ماما وبابا انايا خبي. صونات صونات. نعم. vibreur vibreur vibreur. استغفر الله. ما تقلقش روحك بالعقل. شوية نحس شغل vibreur، شغل sonnerie sonnerie. répondez له كي يعيط لك répondez له. شكون؟ اذا كما قلنا نحن دائما مع هذا. Tu réponds, tu réponds, pas de problème. répondez له، ما تاخديش رايو. ما تسمعيلوش واش يقول لك. ما تسمعيلوش واش يقول لك. ça va وانت؟ راني في la radio. نقول لك حاجة نقصروا عليها من بعدا ياك؟ خلاص OK خويا صح، bye bye ان شاء الله، bye bye. ما تاخديش رايو. صح. ما تخدميش مع نسيبو. طيب دير غنية معليش خليني نسمعها. ما تخدميش مع نسيبو، ما تخدميش. ما نخدمش مع نسيبو. زياني. وين على بالك بلي؟ تخدميش معاه. خلاص ما نخدمش معاه. عقبي بشرى ام بشرى عقبي؟ نخير تقول لي عقبي بشرى. اذا عقبي بشرى، ربما هذا التسمية اللي كانت في الابتدائي. معليش. يعني من البداية تاع كان في مسلسل، يعني هي بداية كانت يعني عرض الازياء، وبعد دخلنا الى مسلسل الغايب، بعد مسلسل الغايب جاء الربيع الاسود للمخرج وهاب الصيفي رفقه مصطفى عياد، نسيمة، سعاد سبكي، كوكبه من الفنانين الجزائريين اللي كانوا حاضرين معاك في البلاطو. كيف كان التعامل ربما مع الممثلين الكبار وانت يعني شابه داخله هذا العالم الجديد بالنسبة لك؟ يعني هاد الممثلين الكبار رحبوا بيا في هذا الميدان كما يقول لك بصدر رحب. نعم. وعاونوني بزاف، وراولي بزاف حوايج. مصطفى عياد كان بابا. يا سلام. والله تحياتنا ليه بالمناسبة يعني. نحييه. مصطفى عياد كان بابا. مصطفى عياد لعب زوج امي، نسيمة لعبت امي، نسيمة كانت يما، سعاد سبكي كنت à chaque fois نتوحش ماليا نوض نبكي تعنقني. يعني. كانت اختي صح، اختي يما. كانت اللي لعبت عمتي. نعم. منى جلولي تاني، يعني واحد ما خلاني. وكانت الخطرة الاولى اللي نروح بعيدة على دارنا، 3 شهور بعيدة في عنابه يعني. Alors كان هذاك هو البعد تاعك اللي جاب نتيجة وربحتي الباك. الحمد لله صح. انا راني فرحان. الحمد لله يا ربي. ومازال. المهم احنا نحن نحس مستمعينا ان كأن مراد خان هو منشط معي في البرنامج كذا، اذا نترككم مع هذا النغم ثم نعود مستمعينا مستمعاتنا. دوك نجيب شرط OK. Problème. يبدا يسقسيني من بعد. يسقسيني. معليش تقول لي حاجة. انا تفضلي اختي. وين تعرف زياني؟ وين على بالك شكون عيط لي؟ يجيوني هكذا اختي نشوف برك. الا قلقتك سامحيني اختي. ما قلقتنيش كاع بصح c'est impressionnant. يعني النور اللي في وجهك نحس باللي عندك حب يعني في خوك كي وليدك ميرو، ربي يسترهولك ان شاء الله، ربي يحفظك ان شاء الله. الخير بشرى. والو. شبيك تبكي؟ قال لي تحبي خوك صغير بزاف. ان شاء الله ربي يخليه لك ان شاء الله. خويا دايما نحبك قطرة ما ربي يجازيك. تشرب روحك، pas de problème. ماشي au point باش تبكي بشرى quand même. شغل ما يحبش خوه. Non ماشي ce point quand même. انا نحب خويا فوق اللازم. هذا c'est ton frère quand même، ياك عايش خوك لاباس به؟ الحمد لله. إيه الحمد لله، بالعكس نفرح ان الاخوة يتحابوا بيناتهم، حاجة مليحة بشرى، ماهيش حاجة ربما اللي. شكون تليفونك مقبل؟ تليفون عليه واحد خدم معايا باش يقول لي بلي نسيبو proposa لي نخدم معاه. C'est pour ça خلعني وين على بالو بلي نسيبو proposa لي. وبزياني صح واسمو زياني. قلت له وين على بالك؟ قال لي انا نحس. كاين problème هذا في ال casque، بالك جيداني la voix تروح وتولي. ابراهيم شوف لي problème تاع ال casque الله يجازيك. ما ديريش عليه بشرى، ما او يفتي وحده، خليه يفتي. يفتي وحده، يعرف خويا ميرو واسمو امير خويا، غير انا اللي نعيط له ميرو. غير علاش غير انا اللي نعيط له ميرو. قال لي تحبيه كي وليدك، صح نعيط له وليدي، نموت عليه خويا الصغير. بصح وين على بالو بهادو كامل؟ سيد مهبول مش عارف psychiatre. Psychiatre حنا اللي مهابل على بالو بحوايج. ربي يستر ان شاء الله. ساعة نقلقكم. نعم ساعة نقلقكم. لا ما تقلقنيش، لا ما تقلقنيش سي مراد. اللهم امين يا رب. اسمحوا لي برك الله يستركم. إذن كيف كان التعامل مع فريدة بشرى؟ كانت علاقة أم لبنتها، كنت نرقد معاها، نرقد معاها صباح، ناكلو كيف كيف، توكلني، خدمنا كيف كيف، كانت كي تخرج تخرجني معاها، كانت علاقة هايلة. و même مور ال tournage قعدنا كيف كيف en contact، نسقسيها، نعيط لها في العيد. ما نحبش انا الظلمة، ما نحبش الظلمة، ما نحبش، ماشي مليح الظلمة. الله يضويها عليكم ان شاء الله يا رب، الله يضويها عليكم ان شاء الله. ما نحبش الظلمة. سي مراد avec le problème technique c'est des câbles. ما نحبش الظلمة، ما نحبش، نحب الضوء. كان عباك تاع النار، عباك تشعل النار بالك ما non. ان شاء الله ما تشعلش النار ويشعل الضوء ان شاء الله وينورها في طريقنا ان شاء الله. واش كاين problème technique ولا c'est quoi؟ مانيش عارف كيف. نحب النور، ربي ينورها علينا ان شاء الله. دقيقة بوشرى ما تخافيش مني. ما نحبش الظلمة، نحب ربي ينورها علينا برك. نحب ربي ينور، نحس شغل غابه شغل حاجة ما فهمتش. اللهم استغفرك واتوب اليك. اعوذ بالله. خلاص لا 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 لا، بركة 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 بركة. لا نحب النور، نحب النور يا ما تطفيهاش، خليها. ما تطفيهاش. Oui شفنا معنا صاحب ال électricien، شفنا. ما نحبش. ما كان والو. بشرى مازال ما درت لك والو، مازال دوك تزيدي تشوفي الطلاب اللي ما عطيتيلوش دراهم. ماما اش كاين؟ مريضة. الله يا خلينا نخدمك ان شاء الله يعيشك. واش بيها؟ واش كاين اختي؟ اقسم بالله انا كنت ديروا فيها بالعان. استغفر الله اختي، بارك الله فيك. ولا تجعل الله عرضة لأيمن. علاش بها الطفلة هذه؟ Sérieusement بشرى، انا ولا انا عارف اني معاك انا ابراهيم، كنت برا نشعل كارو سمعت الطفلة عيطت. استغفري مولاك، شنو كاين اختي؟ بالك على جال ال rez-de-chaussée، كي تسكني في ال rez-de-chaussée ما تحبيش. هذاك ما خص زيد تقتلني ثاني. لا لا، على خاطر لا، سكنه كاين اللي ما لقاهاش الاخت، كاين اللي ما لقى. انا زمان 8 سنين ونص وانا عايش وحدي. اختي معليش ما تبكيش، ربي يحفظك اختي، راهو ربي منور لك طريقك، ما تخافيش. اختي عجبتني فيك السلسلة هذيك، لو كان تعطيها لي هديه برك. نديها لك. بارك الله فيك اختي، ربي يحفظك، راهي منورة طريقك وما تخافيش وربي معاك. انا ما راني saturé، mais je sais pas واش كاين. ربي يجازيك بالخير. هذه وشنو؟ اعطيني يدك برك اختي، اعطيني يدك هذه، معليش معليش برك، دوريها دوريها. حاشاك. ان شاء الله ربي يحفظك ان شاء c'est الله. quoi هذه؟ c'est quoi؟ السلسلة تاعي عجبتك. لا، هديه برك، هديه من عندها يا اخي، مقبولة الاخت. نبداو البرنامج، خلينا نكملوا باش نكملوا البرنامج باش نعرف. oui ابراهيم. ربي يحفظك ان شاء الله. واش كان عندك في الكونغو سي مراد؟ يعني هل كنت في الميدان العلمي تاعك ام؟ على كل حال بسم الله الرحمن الرحيم. في بدايتي يعني الفنية بدأت في السنوات السبعينات. يكتبوا، ما نكتبش درك انا. اذا مستمعينا ربما مانيش حاب. نولوا دائما لحوارنا لا، لا. مع المجموعة اللي حاضرين لا، معنا. لا، قلت لك لا، لا. وعليه لا لا. نترككم مع هذا النغم. لا لا لا، خلاص خلاص خلاص، قلت لك خلاص. انت عاجبني، ما عندكش كاع بيا يدير لك la musique تسمع وانا مخليني حاصله يا يما العزيز. الله يذكرها بالخير، كي تقولي على الام، الام حنينه بزاف. قلت لك انت دير la musique وراك مهني. واش كاين؟ غير الخير. ما كاين والو، هذاك الطلاب تاع مقبل شتو قاعد هنا وانا فتش هادي. نعم. اتق الله يا بنتي. الطلاب تاع مقبل اللي ما حبيتش. نطلبوا الرحمن ان شاء الله اختي، نطلبوا الرحمن ان شاء الله، ما نطلبش انا. ماشي انت، هذاك مقبل اللي جا قال لي مديري دراهم مسكين. استغفر الله، ما تقربع، ما نحبش تقربيع، ما نحبش. ريح. ماما استنى دور تشوف. ريح اختي اختي. هي بدات باش تختم l'émission. ما انا على بالي راح باباك توجبت لنا اليوم. انا جبت لك، انتم عيطوا، شو خبط هذا؟ شكون؟ واحد. انا معاك، انا وين على بالي سمير يختم راح بابا. c'est pas normal على بالك. يا شفت حس كيفاش راهم ينداروا هنايا؟ نعم. ما شفتش كيفاش الدنيا تخبط؟ لا. عندك ايمان بالله. سبحانه. ما تخافيش. ما خفتش، على بالي بلي كاينه نقول حاجة. لك حاجة، ربي يرضى عليك. سبحان. على بالك علاش؟ عندك ايمانك بالله قوي، واخوك هذا العام يدخل المسيد، ما تخافيش، ينجح ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. بحول الله. ان شاء الله. بصح هذاك الخبيط منين جا؟ هذيك بدات وحدها تمشي. علاش؟ راني نشوف فيك الرزق، الرزق ان شاء الله، بالك تروحي للهند. راني نترعد. لا لا، تروحي للهند ان شاء الله، كي ايه هند ورزيقه ان شاء الله. هند ورزيقه. مرزوقين ان شاء الله توام ان شاء الله، وما قد قد ان شاء الله. نبداو خويا ان شاء الله. خواتاتي هند ورزيقه توام. نبداو. نحس لا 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 لا، SMS SMS، ابعد. ابعد. ما لحقني SMS اليوم suicidé. ابعد ابعد والله صوت SMS. واش تقراي صدقي، واش تقراي صدقي وقراي à haute voix، واش تقراي صدقي وقرايها à haute voix، اقراي à haute voix. حرام عليك. à haute voix، واش مكتوب قراي à haute. دني الميكرو. دني الميكرو. سالي شركتي، راكي شاركتي في كاميرا cachée في. لا هذاك السيد اللي كان هنا من قبل صح ماشي انا مهبوله. هضروا معايا. حساسة بزاف وعندك قلب حنين، على كل حال الله يبعد عليك العين.